ده بيجوا احمد ايهم. ايه يا ماما ان شاء الله رح يجوا. صاروا بيجوا كتير كتير بحبه. يا عمري. اوه. ماما. شو يا ماما؟ في استنى يا ايهم، استنوا قال ايهم. استنى يا ماما. يلا يلا. خلصنا؟ استنى استنى. طب استنى، وين تاخذ؟ وين وين؟ لا يا ماما، لا حبيبي، وقف لي هون شوي. ماما امبارحة بالليل كذا مرة بدي اقوم وخلص ما بدي انام، انا بس يكون عندي شيء ضل هيك قلقانة، يعني ما بحسن انه انام مظبوط. انت شوي يسيل شوي يسكر، شوي يسيل شوي يسكر، ما بعرف كيف خفيت. نمت يمكن شي الساعة 3 يمكن. أنا فقت الساعة ستة إلا تلت وتشوفوا نطيت من الفرشة مثل المجنونة. فقت على صوت سند كمان. okay ريتش عم يشرب قهوته. مستحيل نطلع قبل الساعة 7، وإذا علقنا بالعجقة، يعني إحنا كل طلعتنا بكير كمان ما نعلق بالعجقة، لأنه شو هلا بتكون عجقة مدارس، يعني هلا من 6:30 طلوع أكيد عجقة، أكيد أكيد أكيد. ميرو. نعم. سكيلي هي ماما. هاي. هي هي من هون. احكي معه لبين ما تجيب بابا. أنا شو بسوي؟ هدول ما ببكي أنا على فكرة. يا أنا كتير بعجبني. لا لا ما بيعجبني. شو حكيتي معه؟ حكيت، ما حكيت. ما حكيتي ستي؟ لا. هاتي نشوف. استنوا الله فيكم. أول ما لبسته جاب شنطته قال ماما وين أكلاتي؟ وين أكلاته؟ يلا يلا الصبي تحسوه رايح بس على الحضانة ياكل. ماما هي بس ما لها هاي الحض البس لسه. شو؟ هاي بلوزة. إيه بعرف إنه هي مو للمدرسة. إنه أنت ليه بتلبسيني إياها؟ لأنه المدرسة هي طلبت منكم تلبسوا هيك شي. هيك؟ إيه. في عندك اعتراض ست ميرو؟ حفلة. ماما بس اتركيها للبلوزة، ليش عم تزعلكيها؟ اتركيها حبيبي. ماما أنا اليوم بشيل هيك قدي قدي. شو؟ هيك قدي في البنت عمرها هيك قدك كبيرة. ايوه. أنا بس تعرف السنة جاية بسنطايته. خلصنا نحن لهم شعراتي حلوين. شعراتي حلوين. شو رايكم فيهم؟ شو رايكم فيا؟ يلا اعملوا للبنوتات تبعوتكم كمان. شو؟ شو؟ عشان ابوس هيك. ميرا العسل. خلصنا الشعرات نحن. خلصنا ايه. يلا روح تعال سنود، تعال يلا يلا يلا. هيك. دقولي المدرسة، يلا دقولي المدرسة. أصلي. ايه تعمل تعلق. كسرت، عملت له شعر ما عملت له شعر يرجع شو يا ماما شو؟ ماما أنا شو رأيك أعمل له شعر حلو؟ طلع فيني ماما سند أمي أنا حاملة شعرها مو هن. أمي كم يطلع فيني؟ أنا بس أفهم انتو الصبيان ليش ما بتثبتوا، أنا بس أفهم. الصبيان ما بيردوا. أمي. ما بيردوا ما؟ ما البنات بيردوا، الصبيان ما بيردوا. فرجيهم شعراتك، شعراتي حلوين. طيب ليش؟ سي بوسي. بوسي لمامي. يا خيو صباح. ماما ما تحطين ولا تفضل. فرات يحطوهم أكثر. تفضل انت ورفقاتك. إذا من هلا صارعتني برفقاتها ولي ولي بعد سنتين جدي يصير براسي. يلا تفضلوا. انزلوا يلا ماما. ماشي تفضلي. نلبس بإجرنا. أنا بعرف ألبس لحالي عزيزة. طيب يلا البسي الجراب لشوف يلا. ماما سلمى منه بيلبس أزرق. شو رأيك اختار أستاذ؟ تفضل عندي شوي. أي شو أي شو أي شو أي يا سند؟ يلا ماما لأنه ميرا بتمشي قبل سند، دقولي 5 دقايق بيكونوا هون. يلا بدك انتي عصير فريز؟ أنا بدي عصير فريز. أنا بدي شوكولاتة. أنت بدك شوكولاتة؟ إيه. ماما تحط اجرك على ثيابي. شوفوا شطورة كيف لبست جراباتها. شوفوا لي البطلة، شوفوا لي الأميرة العسل. أنا صرت مثل أيهم. يا عمري أنا، عمري الكبيرة صارت مثل أيهومة. أنا بدي أحمد إيهم. أنت مثل أحمد وإيهام؟ إيه. يا عمري يلا تعي تعي. يا عيني على الشطورة لبست البوت كمان، برافو برافو يا عمري يا عسل. أنا تعال حتى منيح امبارح جبت له عصير، بس أنا والله متذكرة جايبة من قبل بس ما بعرف. لك شو بدي أعمل أكل ابني على الصبح؟ وقت الأكل هلا؟ عم بخيكم راسي. يلا تفضلوا ماما. تعال بسم الله. تعال تعال معي تعال. تفضلوا قدامي. ما عم يتهدوا قلوبكم الصبح ما بتهدوا الأولاد. okay خدي خدي هاي لإلك. أنا فريز. أنا okay تعالوا لكم، حطوا هدول تحت. تحت. ايه كل واحد يفتح شنطته يحط المي، رح اجيب ال lunch box. يلا يا مو. هي راسي ذبحني وجع، والمشكلة هلا عيوني عم.